الزغاليل بتبدأ تطلب الأكل من والديها لما تكبر شوية أهو، تجري ورا والدها كمان أهو، زي ما احنا شايفين كده أهو. الزغلول الصغير ده أهو أهو. جمال بقى التأكيل، متعة ما بعدها متعة في المشروع. أهو، إنك تتابع وتراقب الزغاليل وهي بتاكل، دي متعة. الحمامتين بيعملوا تزاوج هناك أهو كمان. كل دي أشياء جميلة تحدث في مشروع تربية الحمام.